السلام عليكم البنات، كدايرين؟ لاباس عليكم؟ اش كتعاودوا؟ كلشي مزيان؟ اموركم هانيه؟ جمعه مباركة البنات، الله يجعلها الصحة اللي دخلها بالصحة والسلامة علينا يا ربي. البنات، المهم كنشكركم كاملين البنات، كاع اللي اشتركوا عندي في القناه، الجداد ولا القدام، كنبغي نشكركم بزاف البنات. واليوم ان شاء الله بغيت نشارك معكم ان شاء الله النهار ديالي. بغيت ان شاء الله ندير كسكسو. المهم يلا دابا غنصب ان شاء الله كسكسو، غنوريكم. المهم هنا البنات انا كنفور في الكوكوط. هنا عندي البنات اللحم، دايرة اللحم ديال الراس، وهادو الودنين، تيحمق وليداتي على الودنين، تنطلب الجزار عارفني كيخليهم ليا. صافي، ودرت هنايا البصله ودرت هنايا المطيشه الصغيره، كنديرها هكايا كتجي زوينه. صافي، ودرت الملحة ودرت الزيت ودرت الخرقوم، درت البزار، درت السكنجبير، واحد الدانه ديال الزعفران. صافي، ان شاء الله دابا نشعل البوطه على اللحيمه ديالي تشحر هي والبصله. فور الكسكسو الرقيق كاع هو اللي كنجيب كنفورو. المهم البنات، من بعد ما غربلت الكسكسو ندير ليه هنا شوية ديال زيت العود، انا كندير زيت العود. صافي. ندير زيت العود، غادي ندير عليه الماء. صافي، ونغطيه ان شاء الله ونخليه، عاد نمشي نقي الخضرة ديالي. المهم الكسكسو بركة من الماء، حيت هاد الكسكسو رقيق ما كيبغيش الماء بزاف. صافي، ان شاء الله نغطيه دابا نخليه تيشرب ان شاء الله. البنات، هانتوما الكوكوط ديالي راه خليتها تتشحر حتى دابت ديك البصله ودرت ديك المطيشه، هانتوما ولات المريقه معلكه، الماء طايب ليا الكوكوط. غندير هنايا الحمص. صافي، المهم ندير الحمص وغندير les choux هو الملفوف. صافي، وغندير اللفت. صافي، المهم ندير الخضرة. صافي، ونسد على الكوكوط. صافي، ونفور ان شاء الله الكسكسو ديالي. الخضرة تبارك الله ما قسمتش هاد اللفت هذا، خليته بحال هكاك، يعني خليته كبير حيت تبارك الله اللفت طري حتى هي غيطيب. الخضرة تبارك الله غزاله تبارك الله، والحمد لله بعدا بدات شوية كطيح لينا الخضرة الحمد لله. اليوم الجمعة مشيت لقيت كلشي دايرين 3 دراهم. صافي، ها هو الكسكسو ديالي تشرب، شو تبارك الله تشرب. صافي، ان شاء الله غنحلو. صافي، المهم نحل الكسكسو نديرو فور التفويره الاولى، وها هي الخضرة تبارك الله، ها القرعة والبطاطا كيبغيوها ليا الدراري، والربيع ما كنديروش انا دابا حتى الاخر باش كتبقى ليا النسمه ديال الربيع في الكسكسو. صافي، وهاد ال courgette هادي ونحك مطيشه ملي غن ان شاء الله نفور بقى ليا التفويره الاخرى. صافي، ندير القرعة وندير مطيشه نحكها والربيع، المهم ندير ديك الخضيره. صافي. اذكر الله وانت ماشي يا ليلى وصلت على البيت ولا تلهيك السلام يا ليلى وصلت على البيت باش تحيي القلب الرشيد يا ليلى وصلت على البيت وبذكر الجلالة يا ليلى. هذه هي قصريه ديالي من بعد ما طيبت الغدا وسكيتو. راه تسكيه عشوائية البنات، ما كاين لا ستة الخضرة لا والو. المهم نحط لهم دابا يتغداو ان شاء الله، ونرجع معكم ان شاء الله. ضروري غندير شي حاجة الكاسكروط، حيت كتعرفوا الطعام مع الوليدات تيقول لك الطعام ما كيشبعهمش. المهم ضروري ان شاء الله ندير ان شاء الله شي اما حريره مع شي بيتزا ولا شي حاجه. ضروري كتعرفوا الوليدات الطعام ما كيشبعهمش. المهم نمشي نتغدى دابا ان شاء الله ونرتاح شويه، نغسل الماعن ونرتاح شوية ان شاء الله ونرجع معكم. هذا هي قصريتي، اللهم اديمها نعمه واحفظها من الزوال يا البنات. وتنضيت جلست في الصراحة ارتاحيت غير شويه، حيت دابا مع النهار بدا كيقصر. المهم جلست ارتاحيت شوية ونط دابا ان شاء الله. المهم صليت العصر ونط ان شاء الله باش نوجد ليهم العشاء، نوجدو بكري. المهم هنايا غندير الحريره. المهم انا راه وجدت كلشي عاد نوري لكم. المهم هنايا عندي العجينة ديال البيتزا، راه فايته مشاركة معكم. عندي هنا طحين ال force وشوية ديال spécial، ودرت معاها الخميره ديال الخبز، واحد جوج معالق ديال حليب نيدو، وشوية الزيت وشوية ديال الملحة وشوية ديال الزعتر باش عجنتها. المهم عجنتها راه خمرات وعاود بركت عليها هبطات، خليتها عاوتاني تعاود تخمر ان شاء الله. وهنا البنات شحرت باش غادي نصايب هاد البيتزا. المهم هنايا البصله، شحرت البصله، شحرت الفلفله، تما عندي الزيتون كحل، وهنايا عندي كفيته راه درتها كويرات صغار حتى هي وشحرتها. المهم كلشي شحرته. وهنا ناصبه الحريره، نصبه انا الحريره سديت عليها، راه فيت مشاركة معكم الحريره. وهنا عندي la sauce، هنا عندي la sauce هو طيبته راه باقي سخون. المهم انايا ملي سلقت مطيشه الحريره خديت منها وزدت ليها مطيشه ديال الحك، زدت لها واحد معلقه كبيرة ديال مطيشه ديال الحك وشوية ديال الورقة ديال سيدنا موسى، شوية ديال الملحة، شوية التحميره ولا البابريكا، وشوية ديال البزار، شوية زيت العود، ورديتها تشحرت تعقدات حتى ولات عاقده. نتوما كتشوفوها فديك مقيله نيت اللي شحرت فيها البصله وشحرت الفلفله وشحرت فيها الكفتة. المهم فديك مقلة نيت حيدت الخضر صافي ودرت المطيشه ديالي تعقدت ليا. المهم دابا حطيتها ان شاء الله تبرد. غير الكوكوط ديال الحريره انا راداها دابا باقي ما صفراتش، بغيت نهضر معكم قبل ما تصفر. نطيبو بكري ونتهنى. المهم تغديت وقلت ارتاحيت شوية صافي، نط قلت نقضي شغلي ان شاء الله، وعاد ديك الساعة بنادم يبرك. ايوا هذا ما كان البنات. هذه البنات غنطيبها في الفران، ما غنطيبهاش في المقله بحال ديك المرة هذه، ان شاء الله غنطيبها في الفران. ايوا صافي هادشي اللي كاينه. والفرماجه البنات خصني نجبد الفرماجه، انا هادشي كنجمع كلشي في التفصيل. علاش البنات؟ حيت بعض المرات كنسى شي حاجه، عرفتي حتى كنت عاد كنسى الزيتون ولا كنسى شي حاجه. المهم داكشي اللي غنشحرو كلشي كنديرو فحال هكايا في الطبسيل وكنحطو حدايا باش كنتفكر. المهم نجبد الفرماجه وهادي فريغو ان شاء الله البنات باش كنقرص صافي. انا دابا هنايا كنسرح. المهم راكم عارفين البيتزا، درت la sauce هنايا قرصتها وتقبتها بال fourchette، درت la sauce هنايا. راكم عارفين العمارة ديال البيتزا كاين لاش. والحريره هي طابت طفيت عليها، خصني غير ندورها صافي ان شاء الله باش نعطيهم ياكلوا. صافي البنات. المهم درت مطيشه، درت la sauce، ندير هنايا البصله. ما كنطيبش انا la pâte، كنخليها خضرة. صافي درت البصله، ندير الفلفله، ندير داكشي عشوائي بلا ما نزوقو ولا نقادو، داكشي عشوائي لوليداتنا. راكم عارفين انايا راه مع البساطة، ما عنديش مع داكشي ديال زوق من هنا. ممكن ندير انا داكشي عادي اللي كندير في داري، كنشاركو معكم مع وليداتي. صافي ان شاء الله غندير دابا ديك الكفيته، هانتوما كفته. وجبت حتى هنايا، وجدت واحد الطون، درت واحد الطون عندي باش الا ما كفاتنيش الكفتة ندير بالطون. صافي هاد الكويرات اللي كيكونوا بحال هكايا شوية كبار كنقسمهم هكايا، حيت الاغلبية انا كندير كل واحد وديالو، كل واحد وبيتزا ديالو. صافي دابا ان شاء الله غندير الزيتون البنات. فرماج انا هادي فرماج احمر حكيتو راكم وريتو لكم قبيلة. صافي ان شاء الله وندير شوية ديال الزعتر، ندير في هاد القريعه نحك عليها شوية ديال الزعتر. صافي ونرش عليها شوية ديال زيت الزيتون. صافي وندخلها البنات الفران تطيب ان شاء الله، ونوريكم الشكل النهائي ديالها ان شاء الله. هذا هو عشا ديالي ولا كاسكروت ديالي. المهم هذا هو عشا ديالي. المهم البنات، ها هي الحريره من بعد ما طابت، تبارك الله راه حمراء كتشهي البنات. رافقتها بواحد طريف ديال الحامض ودوك التميرات، ومن طبيعة الحال هذه البيتزا. هما البنات راه حطيت لهم، كتعرفوا الدراري ملي كيدخلوا، اللي جاي من المدرسه، اللي جاي من الخدمه، كيجي فيهم الجوع، وكتعرفوا حنايا صحاب التصوير، بلاتي تنصور بلاتي، هما ما كيصبروش. المهم راه حطيت لهم همايا. وهذه هي حريرتي انا ديال la moutarde وشوية ديال الحار. الصراحة مايونيز ما عنديش، ما بقاش ليا، ما درتوش. هي البيتزا البنات كي كتجي البنات، كتجي زوينة البنات، هانتوما كتجي la pâte ديالها رقيقه وكتجي زوينه. هذه راه خلطت فيها الطون والكفته. المهم هي هذا البنات، هذا هو عشانا البنات. اللهم ادمها نعمه واحفظها من الزوال يا ربي. المهم هنا غنخليكم البنات، دوزت معكم نهاري. غنبغي نقول لكم السلام عليكم وتهلاو في راسكم. ما تنساونيش في واحد البصمة البنات وفعلوا الجرس باش يوصلكم كل جديد. وبسلام عليكم حتى الفيديو الجاي ان شاء الله.